زت جنرالات علوا منجست إثيوبيا شعنت شعات ميتن سمانيان شعاتن عمة مرات أورح ميازيا شعنت شعات ميتن سمانيان شعاتن عمة مرات علوا منجست زفتون الجنرالات سرعات درج أب أديس أبابا بمستر تراخيبهم بزعبا مسرحة علوا تمهايتهم بز مسرات اتم جنرالات نبيت منجستن وسنت زبهالو تكالات منجستن نمقصارن نمخبابن متان ككال نت سرحيت كحجزا زخلا اب قربا خباب اديس ابابا زركبا خفلتات سراويت بشم وفر تانكتاتن حصين لبس تشكركرتن بمنقد ممرح وفر مكلخال بقلطف نخدالوا وسنو يخون امبر لعل وتادراو خلت كم زلوو ببريزيدنت منجست خيترفس تمسكرلو نايت هاجر حلاف ممرح وفر مكلخال ميجر جنرال أبر أببه نت علوان مقبار نوح زبالة ناي غزي مدلاو كدلينا ايو حجي بزح زبالة فحبتن زبالة قدايات سلزلو نزمل كعكساب نتحزو انت زي تهوخنا يحيش زبل حساب غربه جنرال فانتاغن زلنا يقوان وسان اوانيو شعبيا بباصع ويانا دما بغوندرن ولون متقعت قدم مجمارهم زناتنا مدلاو بهص تغباراو كخونالو اب كمزي اب لعل تتقص خونتات انتداتينا گن كلاتنا بخالق سراح سلنصمد مچو غزي اي كنركبنينا سلازي از اوانزي كحلف يبلون بله بز حساب زي اب تاخيبا زنبرو جنرال مرئد نغسن برغادير جنرال سولومون بغاشاون ون تسمعمعو حراي كومو خون تدا خوينو نبريزيدنت زحازت نفاريت فتينا صلينا بجت حيل اير كترم اللوا منغست حيل مريم تدا زي مويتو سراويت تسفا قريصو ايكسعبنانيو زبل ترر زبله حساب بالجنرال ابرا ابب قربه جنرال مرئدغن زمو بفصم خون يبلون مقنياتو مبزحتو سراويت اب لعل منغست ملو امنت سلازلوو نبريزيدنت اقتلنا نحنا ناب سلطان كم زمصانا مسرغاغصه ناب زي حسبنا حدغا كتونا ايو زبل حسب اصعبه جنرال فانتاون حسب جنرال مرئد بمدغاف نمنغست نمقتاليلنا نتا نفاريت اب نهار مل اوان اب تا نفاريت دهلو خالقوت سيفيل سباتون سلازلكمو بمحبرسب عالم غداينا تقبالنتا يكركبنيو سلازي اتزحاشه كاب هاجر بسلام كم زوص مغباريو بله جنرال سلومون بوغنو جنرال مرئد زبلو ابوت انكلو نبريزيدنت زحازت نفاريت بجت كم تهرم نمغبار فلما فليز بلل ممد كدليو كم زخبل كلخو يتنقاقل عل تخرت نمهاب دامبر حيل ايرنا نزن مغبار كخبد الي كونكون كم مريت ناب اير زونچف ميسايلات متقام زكال كوات تخونه نز زي تلمده نجر اب كباب اديس ابابا نمفصام دغاف ملا ابالات حيل اير سلازدلي كمزن مغبار اب نفتنلو غزي مبخان ميستر كغاطم كمزخل اب غمت كنتو يغبا بولقاو ميسايل كنحرم مس نفتنون اتا نفاريت اب كتما يختودق سلازي از كلهم كيكونه بريزيدنت كابز هاجر ولا حنت كيكونه مزوصيو تزحاشه بله جنرال سلومون استفلالي مغنياتات ولا كان تقربه نتسقمتي بمنصر سب اور هراي ريون منالبات ابقص على خغاطم يخل ينزبله مرصام كاب كننين تحتاتنتن استبغس يزمسل البريزيدنت منغستو زحازت نفاريت بجت كترم فصوم دليت اينبرون سلستيوم جنرالات نتحسب ولا كات تقبلوا جنرال ابراغن فصوم كسما معيكالن منغستو بسلام وصيو نحنا منغستو خوينا بسلام كنقصلينا الكام حساب يواهنت يزمسلني از زبحال زلو زي كال مزخون
ንፕሬዝዳንት መንግስቱ ዝሓዘት ነፋሪት بجت أجديدكا أب أسمرا خم تعلب بمقبار جنرال دمس يبولتو سجمت خمز وصدلون تزقب بركة زبل حاوس حتى زخونة رئيتو عربة جنرال مرد نقصه زمان منقصتو أما أكل دقوفت مقتال مالتيو وتصيت نايزد ما سرايت كاب أسمرا جميرو تسراريقو كاب قص مدر خطفانا ننبسنا متعامن مدلاونيو بله جنرال أبراب وغنو بصوت نزي قداي زي داقينكم حسابلو أنا فتسيمة كوحات اللي عيكالن كمزم زي كونغن أنا خابز قداي زي نفسي حراخ قبريه عينين نار آيان حلنا إنا نقرنن نابز حدا قازز أطول ولا حنت مخنيات يلن بمبال سقااتون وسانيون بترقالته بزخون بتي اتوم جنرالات دبقصو حساب أم معلبيو خيب صحو دهر حادثومون داقباين خراخو تقاصيروم تفلاليو دحرسومون أبز نبر ركب جنرال أبرا كابتا قديمو زحازو مرقصي من كبلاي كالن سلازوون ات جنرال قريتو بمحاز لانغان كلو بدفئت توم جنرالات أب تسرحيت بحالافنت مكونن وفرت تسرحيت نخسرح تسمامعه أم وداتا دما اتا فتسمت علوا منقستن دقفت منقستون فيت نفيت زفات اطلا معالتن ساعتن مدرخن وحدات معالتات ترفوا بيت تمرت سراويت قنت هولتا عسرتو قنبت شعين شعاتن 180 عامة مرات بمختل أزاز حيل مدري بميجر جنرال آلمايو دستا استفرمتن أزيهو تبل بعلت محتم دبدابي ناب أزاز بيت تمرت سراويت قنت هولتا بتصحت إذا خاب حيل مدري مكل خالص تلاخة تتص تدبدابي أبتي بيت تمرت زركبات تانكتاتن حاتسين لبس تشكركرتن اتن سرحان زي سرحان تفلين عوشت 4 ساعات اتن بقعات بهالان وفر دلوات كوينن تأزاز كتصبيو اتأزز دبدابي أنيرا يخون مبر أزازت بيت تمرتي سراويت نتمرتز تكملن تانكتاتن حاتسين لبس تشكركرتن كلن أركتو سلزخونا نوفرن تدأت دلين دما أوارح زوصل لعود صقانا 5 دلين بمقلات هصوص زخونا ملسي ناب حيل مدري مكل خال أخي ديبو نازريت أب قداموت معالتات قنبوت 1989 عامة مرات مراحت اتعلوا منقستي أب أديس أبابا تراخيبهم بمسرة وسانيهم اتعلوا قدم مكيادو قدم 4 معالتات حالاف ممرحو وفر مكل خال ميجر جنرال أبرا أبابا نسراويت كابز تعدلات تانكتاتن حاتسين لبس تشكركرتن استرفان تدأهالين نمرققات أمنات زيت نابز ركب ديبو مخزنات وار حيل مدر بصحة أبتوخ مبصح نأزازت ديبو كونيلر إشوت ملسة ولاكو عير كوبو مس حلافي قومت نبرتات شالك عشنا فحيلة تراخيبو تزراربه أبتزرب جنرال أبرا زحاتتن تانكتاتن حاتسين لبس تشكركرتن كم زي اللوان اتنا قديمن كاب دقز تقز آدما نخفلتات سراويت كم استعدلان تنقيرو بازخا اتناي مودعتا فتون مخينو تراي ايدو ناب أديس أبابا تملسه جنرال أبرا أب كباب أديس أبابا كاب زنبرا خفتات سراويت مالت بيت تمرت جنتن ديبو نازريتن زروخو بملسي أب تسبيتو زي نبرأيو كم أمنتو كم تزدلي ولا كوايخون ستو سناتان كتاتن حاتس اللبس تشكركرتن كم زركب رقص أنيا ينيرو يوخون مبر اتحاق اترائيدكا مملاسي نيرو كابزن كفلتات زيان وطاعي تانكتاتن حاتس اللبس تشكركرتن ببزح زركبالو بوتا أب بيت منقستي أب تحتي الزفليت برقيد حلواي نيرو أب زون فتصم زحسابن زفتانن سلا زي نبره اتوم جنرالات نتعلوا منقستي بزي تانكتاتن حاتسين لبس تشكركرتن كتلموهم تقديدهم بسرات نفكرت نباب
መጽሐፍቲ ኤርትራውያን አወጻ ሀገር አበይ ክንረክብ ንኽእል ኢልኩም እትሽገሩ ሰባት ውሕዳት ኣይኮንኩምን ነዚ ፍታሕን ምንዳይ ብዝተኻለ መጠን ኣብ ውሽጢ ሃገርና ወጻእን ዝሕተሙ መጽሐፍቲ ናብ ኣንበብትን ምቕራብ ንዝሓለፈ 8 ዓመታት ከይተሓለሉ ካብ ዝሰርሑ ትካላት ብቐዳምነት ዝስራዕ ሰማያት ምሕታምን ምክፋልን መጽሐፍቲ ኤርትራውያን እዮም ኣብ መርበብ ሓበሬታ ሰማያት.com ናብ ኣሜሪካ ካናዳን ሃገራት ኤውሮጳን ዝለኣኹ ልዕሊ 450 ዓይነት መጽሐፍቲ ብኣሽሓት ቅድሓት ይርከቦም ሰማያት መሸጣ መጽሐፍቲ መበቆላውያን መጽሐፍቲ ብናይ ትርጉም መጽሐፍቲ ተዋሒጦም ከይተርፉ ዘይተኣደነ ጻዕሪ የካየድ መርኣያ ናይ ዝኸኣ ታሪኽ ህይወት ሓርበኛ ቦና ወልደ ኣብ ወልደ ማርያም ትኩ ይሕደጎ ኪዳነ ክፍሉ ዓብደል ቃድር ከቢረ ሼኽ ኢብራሂም ሱልጣን ዶክተር ፍጹም ገብረ ስላሴ ጠበቃ ጸጋይ ኢያሱ አዝማች በርሀ ገብረ ኺዳን ብላታ ካሕሳይ ማሉ ጀነራል አማን ዓንዶም ብርሃን ኣብ ጸልማት ወዘተ ዝኣመሰሉ ልዕሊ 35 መበቆላውያን መጽሐፍቲ ሕቲሙ ኣብ ምክፍፋል ይርከባሎም ሰማያት መሸጣ መጽሐፍቲ ዝርግሐ መጽሐፍትን ምድንፋዕ ንቕሓት ኤርትራውያን ክብን ምባልን ንኤርትራውያን ጸሐፍትን ደረስትን ምትባዕን ኣብ መላእ ዓለም ምስ ዝርከቡ ኣብ ምሻጥን ምክፍፋልን መጽሐፍቲ ኤርትራውያን ዝነጥፉ ውልቀ ሰባትን ትካላትን ተረዳዲኡ እናሰርሐ ንዕብየት ስነ ጽሑፍ ሃገርና መሪሕ ተራ ምጽዋት ይርከብ ናይ ቅድምን ሓድሽ መጽሐፍትን ምርካብ ምርጫኹም ኣብ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ንዝመደበሩ ሰማያት መሸጣ መጽሐፍቲ ይኹን ምርጫኹም ዘዳለኹም መበቆላው ጽሑፋት ብመልክዕ መጽሐፍ ናብ ኣንበብትን ምቕራብ ሰማያት ምሕታምን ምክፋልን መጽሐፍትኹም ብዝደለኹም ዓይነት ወረቐትን ገበርን ብርትዓዋ ጋሕቲሙ ከረክበኩም ይኽእል መኣስ ዝጥራሕ ጽሑፍኩም ክኢላ ቋንቋ ክሓልፎ ሓገዝ ኣርትዖትን ንድፊ ገበርን ዝሰርሑልኩም ክኢላታት ኣብ ምርኻቡን ሓገዝ ክንገብር ንኽእል ብጽሑና ብስራሕና ክትዓግቡ ኢኹም I'm